بحقك منك. ثم قل 10 مرات: بك يا الله، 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 بك يا الله. بمحمد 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 صلى الله عليه وآله. بعلي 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 عليه السلام. بفاطمة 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 عليها السلام. بالحسن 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 عليه السلام. بالحسين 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 عليه السلام. بعلي بن الحسين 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 عليه السلام. بمحمد بن علي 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 عليه السلام. بجعفر بن محمد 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 عليه السلام. بموسى بن جعفر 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 عليه السلام. بعلي بن موسى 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 بعلي بن
موسى بعلي بن موسى بعلي بن موسى بعلي بن موسى عليه السلام بمحمد بن علي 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 عليه السلام بعلي بن محمد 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 عليه السلام بالحسن بن علي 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 عليه السلام بالحجة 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 الحجة عليه السلام عجل فرجهم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة